والله ما أحب أن أكون آمنا وادعا في أهلي وولدي، وأن محمدا يؤخذ بشوكة. ملخص كتاب صور من حياة الصحابة، تأليف عبد الرحمن الباشا، بصوت رامي الرشق. بسم الله الرحمن الرحيم. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه. إنهم صحابة النبي صلى الله عليه وسلم، فهم خير البشر بعد الأنبياء والرسل، فقد اصطفاهم الله ليكونوا أصحاب نبيه ومؤيديه ومعينيه لنشر الدعوة الإسلامية. كانوا أشخاصا يتحلون بالإيمان الصادق والمحبة الخالصة لله تعالى ونبيه محمد صلى الله عليه وسلم. لقد أنفقوا في سبيل الله أموالهم وفضلوه على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة، وخرجوا عن الشهوات الدنيوية من تجارة ومال وآباء وأبناء وأزواج، وتعلقوا بدين الله وحب رسوله، فهم خير مثال يحتذى به في كل عصر ولكل مسلم أراد أن يتمثل أخلاق الدين في حياته. وفيما يأتي لمحات عن بعض الصحابة الكرام، ولو أنها لا تستوفي حقهم لوصف مدى روعة تضحياتهم وأفعالهم، إلا أنها قد تأخذك في رحلة موجزة للتعرف على أحباب الرسول صلى الله عليه وسلم. الفصل الأول: أقرباء، ولحسن الحظ أنهم أصدقاء درب كذلك. ليس كل قريب صديقا، فما بالك لو اجتمعت الرابطتان معا في شخص واحد، بأن تكون عائلتك هي صديقتك ورفيقة دربك. هذا ما انطبق على بعض صحابة رسول الله، فها هي أم سلمة زوجة رسول الله صلى الله عليه وسلم. كان أبوها سيدا من سادات بني مخزوم، وزوجها عبد الله بن عبد الأسد أحد العشرة السابقين إلى الإسلام، وكان اسمها هند. كانت هي وزوجها في طليعة المهاجرين إلى الحبشة، ومن أول المهاجرين إلى المدينة. وأثناء هجرتهم إلى المدينة تصدى لهم بنو مخزوم وأخذوها، فبقيت عندهم ما يقارب السنة، إلى أن تعاطف قومها معها لما أصابها من الهم والحزن، وتركوها تلحق بزوجها الذي توفي إثر جرح بليغ أصيب به في معركة أحد، جرح ألزمه الفراش حتى فارق الحياة، فأطلق عليها المسلمون لقب أيم العرب، وذلك لأن لها في المدينة أحدا من أقاربها غير صبية صغار. وما كادت تنتهي أم سلمة من حدادها حتى تقدم لها النبي صلى الله عليه وسلم وتزوج منها، فأبدلها الله خيرا من أبي سلمة. ومن أقرباء الرسول وصحابته عبد الله بن أم مكتوم، فقد كان عبد الله مكيا قرشيا، وهو ابن خال زوجة الرسول السيدة خديجة، وسميت والدته بأم مكتوم لأنها ولدته مكتوما أي أعمى. وكان عبد الله من السابقين للإسلام، فقد كان من حرصه على حفظ القرآن لا يترك فرصة لتعلمه وحفظه إلا استغلها. وكان الرسول في هذه الفترة شديد الحرص على إسلام سادات وقادة قريش، فالتقى ذات يوم بعدد منهم وكان يفاوضهم ويعرض عليهم الإسلام. وفيما هو كذلك أقبل عليه عبد الله يسأله عن آية من كتاب الله، فأعرض عنه النبي وعبس في وجهه،
وما إن أنهى رسول الله حديثه معهم حتى أنزل الله آيات سورة عبس الكريمة، فعاتب الله نبيه ب16 آية، ومن حينها لم يقم الرسول برده أبدا. وتجدر الإشارة إلى أن عبد الله كان أحد المؤذنين الذين اختارهم الرسول في المدينة. استشهد عبد الله في معركة القادسية، فقد ندب نفسه فيها من أجل حمل راية المسلمين، وانجلت المعركة عن نصر مؤزر كان ثمنه العديد من الشهداء. ومثال آخر، هنالك عكرمة بن أبي جهل الذي كان في أواخر العقد الثالث من العمر عندما جهر رسول الله بدعوة الحق، وكان المفترض به أن يسلم كما أسلم غيره من أبناء مكة المرموقين، لولا أن كان أبوه أبو جهل، ولما قاد والده معركة بدر ضد المسلمين ومات فيها، أصبح لعكرمة شأن آخر مع الإسلام، فأصبح يعاديه من أجل أن يثأر لأبيه. وفي يوم فتح مكة خرج عكرمة عن إجماع قريش بأن تخلي لمحمد سبيل مكة، وتصدى للجيش هو ومن معه، فهزمهم خالد بن الوليد ولاذ عكرمة بالفرار. وفي هذا الوقت مضت أم حكيم زوجة عكرمة وهند بنت عتبة إلى منزل النبي لمبايعته، فقامت أم حكيم فأسلمت وطلبت من النبي أن يأمن عكرمة ليعود، فأمنه. ولما وصل عكرمة إلى مكة توجه إلى رسول الله وأعلن إسلامه بين يديه الشريفتين. الآن ماذا لو عكسنا الأمر؟ أصدقاء ورفقاء درب ليسوا من العائلة، لكنهم كالعائلة بالنسبة إليك. هذا ما كان عليه زيد بن حارثة بالنسبة لرسول الله. الفصل الثاني: وإن كان لمن أحب الناس إلي، وإن هذا لمن أحب الناس إلي بعده. إنه زيد بن حارثة. كان زيد غلاما في 8 من عمره عندما خرج مع أمه لزيارة قومها بني معن، فما كادت تحل ديارهم حتى هجم عليها قوم فأخذوا الماء منهم، وسرقوا الإبل وسبوا النساء والأطفال. وكان من الذين أخذوا معهم ابنها زيدا. عرض زيد في سوق عكاظ، فاشتراه حكيم ابن حزام بن خويلد، وأهداه لعمته خديجة بنت خويلد. وبعد فترة وجيزة تزوجت خديجة من محمد بن عبد الله، فأهدته غلامها زيد بن حارثة. وفي أحد مواسم الحج قصد البيت الحرام نفر من قوم زيد، فعرفوه وأخبروا أبيه حارثة بما رأوا، فتوجه حارثة إلى مكة ليأخذ ابنه، فأشار النبي أن يسألوا زيدا بين البقاء معه أو الرجوع مع أهله، فاختار البقاء مع نبي الله. فلما رأى محمد ما رأى أخذ بيده وأخرجه إلى البيت الحرام وقال: يا معشر قريش، اشهدوا أن هذا ابني يرثني وأرثه. فأصبح زيد يدعى بزيد بن محمد حتى حرم الله تعالى التبني، فأصبح ينادى زيد بن حارثة، وهو أول من آمن مع النبي من الرجال. وقد استشهد زيد في غزوة مؤتة في 8 للهجرة، فقد حرص على الدفاع عن راية رسول الله حتى أصابت جسده مئات الرماح ومات شهيدا. وسار ابنه أسامة على نهجه في حبه للرسول والإسلام. كان أسامة بن زيد ذكيا حاد الذكاء وشجاعا، فحمل السيف وهو يبلغ من العمر 15 سنة
في معركة الخندق. وفي يوم مؤتة جاهد أسامة تحت لواء أبيه زيد، وعمره لم يصل 18. وفي السنة 11 للهجرة أمر النبي بتجهيز جيش من أجل غزو الروم، وجعل فيه أبا بكر وعمر وسعد بن أبي وقاص وأبا عبيدة بن الجراح، وأمر على الجيش أسامة بن زيد وهو لم يتجاوز 20 من عمره. وتوفي رسول الله قبل أن يخرج للجيش، فأمر أبو بكر بإخراجه، ومضى أسامة بالجيش وأزال هيبة الروم، ومهد الطريق لفتح بلاد الشام ومصر والشمال الأفريقي. وهذه إحدى الأمثلة القليلة لما سطره العديد من الصحابة في مسيرة الإسلام ونشر الدعوة الإسلامية، وما أظهروه من شجاعة وإصرار لحماية الراية، تماما كشجاعة جعفر الطيار. فهل تعلم لما سمي بذلك؟ الفصل الثالث. قد دخل الجنة وهو يطير فيها بجناحين من ياقوت. كان في عبد مناف 5 رجال يشبهون رسول الله بشكل ملحوظ، وكان منهم جعفر بن أبي طالب أخو أمير المؤمنين علي بن أبي طالب. وقد كان أبو طالب على الرغم من سمو شرفه في قريش وعلو منزلته رقيق الحال كثير الأولاد، ولم يكن في بني هاشم أيسر من محمد بن عبد الله وعمه العباس، فانطلقا إلى أبي طالب، فأخذ محمد عليا وضمه إليه، وأخذ العباس جعفرا وجعله في عياله. وبقي جعفر مع العباس حتى شب وأسلم واستغنى عنه، ومضى مع المهاجرين إلى الحبشة. ولما أرسلت قريش رجلين منها إلى النجاشي ليسلم لهم من هاجر إليه من المسلمين، استدعى النجاشي المسلمين ليسمع منهم، فتكلم عنهم جعفر وقرأ عليه بعضا من سورة مريم، فبكى النجاشي حتى امتلأت لحيته بالدموع ورفض تسليمهم. كان جعفر شديد العطف على الضعفاء كثير البر بهم، إذ كان يلقب بأبي المساكين. وفي أوائل السنة 8 للهجرة جهز النبي جيشا لقتال الروم في مؤتة، وكان جعفر أحد قادة الجيش، فاستلم الراية بعد أن توفي زيد بن حارثة، وظل يحارب حتى قطعت يمينه فشماله، فأخذ الراية بصدره وعضديه، فما لبث قليلا حتى استشهد، لهذا لقب بالشهيد الطيار. وهنا لابد وأن خطر بذهنك ألقاب لصحابة آخرين، لكن هل تعرف أصل القصة لتلك الألقاب؟ إليك بعض الأمثلة. الفصل الرابع. ألقاب تدل على عظم أصحابها، إنهم صحابة الرسول. زيد بن ثابت، ما قصته؟ في السنة 2 للهجرة، وبينما كان رسول الله يجهز أمور الجيش لغزوة بدر، أقبل عليه فتى صغير لم يتجاوز 13 من عمره، فنظر إليه النبي نظرة إعجاب وسرور، ورده لصغر سنه. وحينما وجد أنه أخفق في أن يتقرب من النبي في هذا المجال لصغر سنه، وجد مجالا آخر يقربه من رسول الله، وهو مجال العلم والحفظ، فأخذه رجال من قومه للرسول، وكان قد حفظ 17 سورة من كتاب الله، وكان يتلوها بشكل صحيح دون أخطاء، فسر منه النبي وطلب منه أن يتعلم كتابة اليهود أي العبرية، فتعلمها، ثم تعلم اللغة السريانية، فأصبح بذلك ترجمان رسول الله. ولما اطمأن رسول الله إلى أمانة زيد ودقته وفهمه، جعله كاتبا للوحي.
أما أسماء بنت أبي بكر والدها الصديق صاحب رسول الله، وأما أختها فأم المؤمنين عائشة، وزوجها هو حواري رسول الله الزبير بن العوام، وابنها عبد الله بن الزبير. كانت أسماء من السابقات للإسلام، إذ لم يسبقها على ذلك إلا 17 إنسانا من الرجال والنساء، ولقبت بذات النطاقين لأنها صنعت للنبي ولأبيها يوم هاجرا إلى المدينة زادا، وأعدت لهما سقاية، وعندما لم تجد ما تربطهما به شقت نطاقها شقين، فربطت بأحدهما الزاد وبالثاني السقاية، فدعا لها النبي أن يبدلها الله منهما نطاقين في الجنة. وعن عبد الله بن حذافة السهمي، فقد كان سفيرا من سفراء الرسول. كان عبد الله من الستة الذين اختارهم الرسول عليه الصلاة والسلام ليحملوا كتبه إلى ملوك العرب والعجم، وتم اختياره لحمل الرسالة إلى كسرى ملك الفرس وقيصر الروم. ففي قصة لقائه لقيصر الروم، فقد كان في خلافة عمر بن الخطاب حين أرسل عمر في السنة 9 للهجرة جيشا لحرب الروم، كان فيها عبد الله السهمي، وكانت إرادة الله أن يقع أسيرا في يد الروم، فعرض ملك الروم على عبد الله أن يدخل النصرانية مقابل إخلاء سبيله، فرفض، فأمر القيصر بصلبه، فلم يزد ذلك عبد الله إلا ثباتا، فأنزله وأمر بإلقائه في قدر زيت يغلي، ولكنه بقي مصرا متمسكا بدينه، فعرض عليه شرط تقبيل رأس الطاغية مقابل إخلاء سبيله، فلم يرضى عبد الله بذلك إلا حين ضمن الإفراج عن جميع أسرى المسلمين. وعندما عاد إلى عمر بن الخطاب أخبره بما جرى، فما كان من عمر رضي الله عنه إلا أن قام وقبل رأسه. فقرة بارزة من الكتاب. اللهم إني أحببت صحابة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم أصدق الحب وأعمقه، فهبني يوم الفزع الأكبر لأي منهم، فإنك تعلم أني ما أحببتهم إلا فيك يا أرحم الراحمين. الخاتمة. كان صحابة الرسول صلى الله عليه وسلم مثالا يحتذى به في التضحية والإيثار وبذلهم الغالي والنفيس في سبيل إعلاء كلمة الله تعالى فوق كل كلمة، فجميعهم قد استقوا من نبيهم محمد الشجاعة والجراءة في الدفاع عن الدين وإعلاء كلمة الحق، فضلا عن الثبات والتوازن والإرادة القوية، إضافة لجميع ما تحلى به من صفات القائد الرحيم والحكيم، فقد كانوا عونا وسندا له. لهم الدور المهم في نشر الدعوة الإسلامية في أرض العرب بداية، ونقلها إلى أرض العجم عن طريق الفتوحات الإسلامية التي جعلت الإسلام ينتشر ويمتد في مشارق الأرض ومغاربها.